لو انت من الناس اللي بتاخد تموين خد بالك، لان في تغييرات حصلت في الاسعار الخاصة بمنحة ال400 جنيه اللي بتتصرف على بطاقات التموين خلال شهور ابريل ومايو ويونيو. الكلام ده طلع من مصدر مسؤول في وزارة التموين، وقال ان في قائمة جديدة وصلت بالاسعار بعد التعديل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطة في سلع زادت فعلا، زي مثلا المكرونة كانت ب8.5 بقت ب9 جنيه للكيس 400 جرام، وكمان الرز زاد وبقى ب25 جنيه بدلا من 24 جنيه للكيلو، وكمان الزيت حصل فيه زيادة واضحة، زيت 800 مللي بقى ب60 جنيه بدلا من 54، وزيت الخليط 700 مللي زاد ل 54 جنيه بعد ما كان ب 48 جنيه. يعني زيادة مش كبيرة في كل سلعة لوحدها، بس لما تجمعها على كل احتياجات البيت هتحس بالفرق. اللي المهم نفهمه ان الاسعار دي خاصة بالمنحة الاضافية، ومش كل السلع التموينية بس، برضو بتأثر على ميزانية البيت خصوصا مع الظروف الحالية. يلا شاركونا في التعليقات وقولوا لنا صرفتوا المنحة ولا لسه.